ليك يا سالم، المعلم فواز ما هان عليه تبقى أكثر بالحبس، ولأنه قلبه كبير عفى عنك وسامحك. أصيل، أصيل ومن أصيل. معلم فواز، كرمال عيلتك بس، بس عيلتك. وأنا ما بدي أطلع. إيه شو علي لا تطلع. أمك وأختك ومرتك باسوا الإيدين والرجلين لحتى سامحك. أنت كبير يا معلم فواز، وأكبر من هذا الكلام. بعرف. سالم، استسمح لمعلم فواز، خلصنا بقى. يا برهان أفندي، أنا كل اللي بدي إياه إنه العاطل ما يضل عاطل، يتربى ويصير ابن عالم وناس. إيه لا طمن بالك، سالم تربى كثير منيح، خلص وعد ما رح يعيدها بحياته. إن شاء الله.